مرحبا بكم في واحد الحصة اللي غنتكلموا عليها على واحد النموذج ديال الفرد ديال الدورة الثانية c'est-à-dire contrôle du deuxième semestre concernant la leçon de la droite dans le plan. Donc, on a ici un exercice. Donc, cette séance est destinée aux élèves de tronc commun BIOF bien sûr. اللي ممكن نقول لكم هو اننا درنا ديجا واحد الحصة على هذا الدرس هذا اللي هو لا droite dans le plan. انا كنتمنى باش التلاميذ اللي ما شافوش هاد لا سيونس يعني سيونس نيميرو 1 يرجعوا ليها باش يستافدوا ويتعلموا شي حوايج من هذيك لا سيونس numéro 1. Donc on a ici un exercice. Tout d'abord le plan est rapporté à un repère orthonormé OIJ. On considère les points E, F, G. هادو les coordonnées ديال هاد le point E, هادو les coordonnées ديال le point F وهادو les coordonnées ديال le point G. C'est-à-dire الاول كيتسمى لابسيس والثاني كيتسمى لوردوني. هادشي شرحتو في لا سيونس ديرنيير. باغ اكزومبل اللي عندي لو بوين ا 2 5 اشنو غنقولوا هنايا 2 هي اكس ا ايكال 2 وهذه هي ايكغيك ا ايكال 5 بوغ اتر كلير معكم. وهنا عندنا واحد الفيكتور دو كوردوني موان 2 1 وهذه كتسمى ليكواسيون كارتيزيان لا دروات تي. ملي كنشوفوا هنا اونتر بارونتيز يعني il s'agit d'une droite. هذه l'équation cartésienne. On sait que l'équation cartésienne s'écrit comme ax plus by plus c égale à 0. هذه équation cartésienne n'importe quelle droite. المهم هنا بالنسبة للدروات تاعي l'équation cartésienne ديالو هذا كيتسمى la représentation paramétrique. هذا la représentation paramétrique plutôt de la droite t'. Déjà la séance اللي فات هضرنا على كيفاش كنديروا لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال واحد لا دروات. هضرنا على كيفاش كنلقاو ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دروات. اليوم ان شاء الله غنتناولوا واحد ليكزيرسيس تقريبا شامل. دونك لا بروميير كيستيون سي calculer les coordonnées de vecteur EF et vecteur EG puis calculer la distance EF. اذا هنا لا بروميير كيستيون ما هو الا قواعد. اذا هنا باش نحسب لي كوردوني ديال او اف اشنو كندير او اف هذه فيكتور. هادشي درتو العام اللي فات. اش كنديرو بالنسبه للابسيس ديال او اف هي كنديرو اكس اف موا اكس او. كاين اللي كيدير هذه موا هذه نو خطا. كنديرو ديال الثانيه ناقص ديال الاولى. دونك اكس اف موا اكس او هذه بالنسبه للابسيس ولوردوني هي ايكغيك اف موا ايكغيك او باردون ايكغيك او ومن بعد كنعوض. دونك او اف هي اكس اف غنمشي للنقطة اف. لو بوين اف هو هذا ها اكس ديالو موان 4 كنديرو موان 4. هاد موان ما كنساهاش خاصنا نحطها. و اكس او شحال غنمشي لو بوين او ها هو لو بوين او شحال اكس ديالو موان 2 مع هاد موان كتولي بلس 2. و ايكغيك اف غنمشي لاف ايكغيك اف ها هي النقطة الثانية هي ايكغيك 4. هاد موان كنحطها هنايا ايكغيك او خاصني النقطة او ها هي ها ايكغيك ديال او هي 1. دونك كيستيون ديال كالكول او اف هنا موان 4 بلس 2 هي موان 2 وهنا 4 موان 1 هي 3. اي فوالا لي كوردوني دو فيكتور او اف. غنمشي دابا لي كوردوني ديال الفيكتور او جي. او جي لا ميم شوز غنديرو اكس جي موان اكس او وبالنسبة لوردوني هي ايكغيك جي موان ايكغيك او. اكس جي ها جي ها اكس ديالها 6 موان شحال اكس او ها هي اكس ديالها هي موان 2 مع موان غتولي بلس 2 و ايكغيك جي هي 3 موان ايكغيك او ها ايكغيك ديالها هي 1. دونك كالكول 6 بلس 2 هي 8 3 موان 1 هي 2. اي فوالا لي كوردوني دو فيكتور او جي. هذا بالنسبة لي كوردوني ديال هاد لي دي فيكتور. بوي كالكولي لا ديستانس او اف. عندنا واحد القاعده ديال او اف. لا ديستانس او اف ايكالا توجور غاسين كنديرو اكس اف موان اكس او لو تو او كاري بلس ايكغيك اف موان ايكغيك او لو تو او كاري ايكالا ديجا اكس اف موان اكس او هادو راه هما لي كوردوني ديال الفيكتور او اف. ديجا حسبنا اكس اف موان اكس او ها هي اكس اف موان اكس او هي موان 2 غنديرو هنا موان 2 و اتونسيون راه عندنا لي بارونتيز غندير اونتر بارونتيز وغندير لو تو او كاري بلس
y اف موان y او عندنا y اف موان y او عندنا هي 3 او كاري. فوالا يعني او اف خاصنا يكون عندنا لي كوردوني ديالها باش نحسبوا لا ديستانس، وهذه قاعده. دونك او اف ايغالا راسين موان 2 او كاري هي 4 بلس 3 au carré هي 9. D'où la distance EF égale à racine de 13. Donc à la distance, les coordonnées du vecteur ou les coordonnées du vecteur EG. Donc passons maintenant à la question numéro 2. Pour la deuxième question, est-ce que les points E, F et G sont-ils alignés? إذا هنا غنتكلم على l'alignement des points. ديجا هذيك الحصه هضرنا على لالينيومون دي بوين. اشنو غندير باش نشوف واش هاد لي بوين سون اليني او با؟ اشنو غندير؟ خاصني نحسب ديتيرمينون. غنحسب ديتيرمينون ديال من؟ ديال دو فيكتور من هنا، هي او اف باغ اكزومبل مع او جي اللي ديجا انا عندي او اف لي كوردوني ديال او اف وعندي لي كوردوني ديال او جي. غنحسب ديتيرمينون الا لقيت ايغال زيرو سيتادير هادو ils sont alignés. Ou les cas déterminants différents de 0, c'est-à-dire ne sont pas alignés. Donc, هذه قاعدة. أول خطوة خاصني ندير هي نحسب déterminant. Donc, il faut calculer déterminant EF, EG. كيفاش كنحسب déterminant ديال EF, EG؟ كندير بحال هكا. هنا غنحط لي كوردوني ديال الفيكتور الأول. هنا EF. شحال EF؟ اف عندي موان 2 3 غنحط هنا موان 2 وهنا 3 وهنا غنحط لي كوردوني ديال او جي. شحال او جي؟ هي 8 2 ايغال. من بعد كندير هادي في هادي موان، كنديرو هذا في هذا موان هذا في هذا. ديجا درنا هادشي. موان 2 فوا 2 هي موان 4 موان اللي هي اصليه ديما كنحطها 3 فوا 8 هي 24 ايغالا موان 28. اش بان لكم في هذه ديفيرون دو زيرو. دونك لي بوين او اف جي et G ne sont pas alignés. Donc هذه بالنسبة la deuxième question. غادي نمشيو للكيستيون نيميرو 3. La troisième question, déterminer les coordonnées du point H tel que EFGH est un parallélogramme. يعني خاصني لي كوردوني ديال H، عندي ديال E، عندي ديال F، وعندي لي كوردوني ديال G، خاصني لي كوردوني ديال لو بوين H. هادو اشنو عطاوني؟ EFGH est un parallélogramme. Tout d'abord غنرسم في الوسخ ولا هنايا نيت نشوف نرسم هاد الباراليلوغرام E F G H. مزيان. Donc, puisque هذا est un parallélogramme, c'est-à-dire qu'il y a les vecteurs qui sont égaux. On dit EF, donc le vecteur EF égale à vecteur EHG. EF égale à HG. Pourquoi? Parce qu'ils ont la même direction, le même sens et même longueur. Donc, réunis on dit EF. Vecteur EF égale à vecteur HG. مزيان. On a عندي دابا EF égale à HG. EF égale à HG كما قلنا عندهم نفس ديريكسيون نفس لو سونس ونفس لونغور. واش عندي خاصني لي كوردوني ديال EF وخاصني لي كوردوني ديال HG. واش عندي لي كوردوني ديال EF؟ وي هما لي كوردوني ديال EF. اش كيعني هادي؟ سيتادير لابسيس ديال EF égale à لابسيس ديال HG والكوردوني ديال ولوردوني ديال EF égale à l'ordonnée ديال HG. Donc خاصني دابا les coordonnées ديالهم بجوج. عندي ديال EF on a EF les coordonnées ديالها هي moins 2 3 pardon moins 2 3. خاصني دابا ديال HG les coordonnées ديالها غنحسب هي XG moins XH وبالنسبة لوردوني هي YG moins YH. غنرومبلاسي دابا اللي كنعرف اكس جي ها هي جي. شحال اكس ديالها 6 موان اكس اش و ايكغيك جي ها هي 3 موان ايكغيك اش.
دونك قلنا او اف ايكال اش جي، هي او اف هي اش جي. هنا كاين واحد لانكوني اللي كنقلبوا عليه هو لو بوين اش، لي كوردوني ديال اش. اشنو غندير؟ غندير هاد لابسيس ديال اش جي ايكال لابسيس ديال او اف، و لوردوني ديال اش جي ايكال لوردوني ديال او اف. اذا غنديروا 6 موان اكس اش ايكال موان 2 et 3 moins YH égale à 3. هذه c'est une équation moins XH égale à moins 2. هنا غنجيبو 6 لهنا غتولي moins 6 et moins YH égale à 3. هذه غنجيبو هنا غتولي moins 3. donc هنا moins XH égale à moins 2 moins 6 هي moins 8 et moins YH égale à 3 moins 3 هي 0. إذا هنا XH égale à 8 غنضرب هذه في موان 1 وهذه في موان 1 غنحيد موان 1 هي XH égale à 8 et YH égale à 0. دابا واش لقينا لي كوردوني ديال H؟ وي. دونك H لي كوردوني ديالها هي 8 0. et voilà la réponse. Les coordonnées de H, il y a 8, 0. Passons maintenant à la question numéro 4. La question numéro 4. Est-ce que E, le point E, appartient à la droite T? Donc, finalement, il y a E. Il y a E. Les coordonnées de moins 2, 1. Où est-ce qu'il y a T? T, il y a la droite d'équation cartésienne. Qu'est-ce que nous allons dire? Nous allons les coordonnées de le point E l'équation cartésienne ديال T. إلا لقيت هنايا 0 égale à 0, c'est-à-dire E appartient à la droite T. إلا لقيت هنايا un nombre qui est différent de 0, c'est-à-dire n'appartient pas. يعني الإحداثيات ديال E تحقق لنا المعادلة T. أشنو غندير؟ غنمشي l'équation cartésienne ديال T حيت هنا عندنا T عندنا عليها l'équation cartésienne. غندير 2 وشنو غندير في بلاصه x؟ غنعوض x ب x e. ها هي x e موان 3 y غندير y e بلس 1 ايكال وغنحسب. اشنو درنا؟ on a remplacé les coordonnées de e dans l'équation cartésienne de la droite t. ها هي. Et je vais calculer. Si je trouve 0, c'est-à-dire que E appartient à la droite T. Si par exemple, si j'aurais un autre nombre qui est différent de 0, donc E n'appartient pas à la droite T. Donc, il y a 2 fois XE شحال? XE égale à moins 2. Moins 3 fois YE égale à combien? Égale à 1. Plus 1. Et je dois calculer maintenant 2 fois moins 2, il y a moins 4. Moins 3 fois 1, il y a moins 3. Plus 1. Moins 4 moins 3, il y a moins 7. Plus 1. Moins 7 plus 1, il y a moins 6. أشنو لقينا؟ ما لقيناش 0. Donc, moins 6, différent de 0. Donc, E n'appartient pas à la droite T. Passons à la question numéro 5. 5. Est-ce que B appartient à la droite T'? B, عندنا les coordonnées ديالها؟ ما عندناش les coordonnées ديالها واقيلا. B, بلاتي نشوف. Donc, c'est pas B, mais c'est F. Est-ce que F appartient à la droite T'? Est-ce qu'on a fois la T'? T', عندنا la représentation paramétrique ديالو. وهنا F, عندنا les coordonnées ديالو, ديال هاد le point. أشنو غندير؟ La même chose. Je vais remplacer X par les coordonnées de F et Y par les coordonnées de F. Pardon, je vais remplacer X par l'abscisse de F et Y par l'ordonnée de F. أشنو غندير؟ غنديرو بحال هالشكل وغنحسب T. Donc غندير هنا XF égale à 1 plus 5T YF égale à 2
موان دو تي. يعني عوضنا الإحداثيات هاد إكس إكراك عوضنا بالإحداثيات ديال إف. ولا لقيت نفس تي سيتادير إف أبارتيان أ تي بريم. هاد تي هادي غنحسبها. إلا لقيت فيها نفس لو نومبر هنا وهنا سيتادير إف أبارتيان على دروات تي بريم. إلا لقيت تي هنايا ديفيرون على هنايا سيتادير إف نابارتيان با. أشنو غندير؟ غنعوض. شحال إكس إف؟ إكس إف هي موان 4. غنكمل إيكالا 1 بلس 5 تي. وشحال إيكغيك إف؟ ها هي إف إيكغيك ديالها هي 4. غندير 4 إيكالا 2 موان 2 تي. هادي إيكواسيون أشنو غندير؟ هي موان 4. غنجيب هاد ان لهنايا غتولي موان 1 إيكالا 5 تي. وهنا 4 غنجيب هاد 2 لهنايا غتولي موان 2 إيكالا موان 2 تي. Ensuite, moins 4 moins 1 هي moins 5 égale 5 t. وهنايا 4 moins 2 هي 2 égale moins 2 t. هنايا t égale moins 5 sur 5. هاد t égale moins 5 غنجيبوها هادي لهنايا يعني القسمة. وهاد t égale هاد 2 sur هاد moins 2 غنجيبوها لتحت moins 2. يعني هنا تي إيكالا موان 5 sur 5 هي موان 1. وهنا تي إيكالا 2 sur موان 2 هي موان 1. دونك نفس لا فالور دو تي دو تي appartient à la droite, pardon, d'où f appartient à la droite t'. Et voilà pour la question numéro 5. Passons maintenant à la question numéro 6. Pour la question numéro 6, déterminez une équation cartésienne de la droite delta passant par le point E et de vecteur directeur V. هنا في الحقيقة كاين دو ميثود باش نجاوب على هاد لا كيستيون. أنا في الحصة اللي قبل ديال هاد لا لوسون هادي ديال سيونس نيميرو 1 درت واحد لا ميثود نيميرو 1. دابا غندير لا ميثود نيميرو 2 باش تعرفوا هاد لا ميثود وتعرفوا هاد لا ميثود. شنو غندير؟ La question, c'est de déterminer une équation cartésienne. L'équation cartésienne s'écrit comme AX plus BY plus C égale à 0. Donc, l'équation cartésienne de delta est AX plus BY plus C égale à 0. عندنا هنا واحد فيكتور ديريكتور ديال دلتا. اشنو هي؟ اي في شحال لي كوردوني ديال في؟ موان 2 1 موان 2 1 سون فيكتور ديريكتور. دونك هاد لي كوردوني ديال في هادي راه هي موان بي وهادي راه هي ا. دونك اشنو غتولي هادي في بلاصه اشنو غندير؟ ا هي 1 ها هي 1 اكس وهنا بلس بي. اون موان بي ايكالا موان 2. عندي موان بي ايكالا موان 2. دونك بي ايكالا كومبيان؟ ايكالا 2. دونك بلس 2 ايكغيك بلس سي ايكالا 0. دونك ديما هذا لهنا وهذا كيجي هنا غنقلبو له السيني. هنا كيكون موان بي الوغ بي هي 2. اذا هنايا هي اكس بلس 2 زيكراك بلس سي ايكالا 0. عندنا هنا واحد لانكوني. في الاول كان عندنا ا هو لانكوني و بي و سي. دابا لقيت ا و بي بقى لنا دابا سي. كيفاش غنلقى السي؟ باش نلقى السي غنستعملو هذيك لا دوني ديال باسون بار لو بوين او. كيفاش؟ غنديرو هنايا on a E appartient à la droite delta حيت قلنا delta passe par E. Donc E appartient à la droite delta. Donc puisque E كتنتمي لدلتا اذا هاد المعادله هادي اذا الاحداثيات ديال E كتحقق لنا هاد المعادله. اشنو غتولي؟ هي x و y غنعوضهم ب E. Donc x E plus 2 YE plus C égale à 0. دابا شنو غنديرو من بعد؟ غنعوض. شحال XE؟ XE égale à combien؟ E هي موان 2
بلس 2 فوا شحال إيكغيك أو، ها هي أو إيكغيك ديالها هي 1 بلس سي إيكالا 0. دابا غنحسب. إذا هنا موان 2 غتبقى بلس 2 فوا 1 هي بلس 2. دونك هنا موان 2 بلس 2 بلس سي إيكالا 0. موان 2 بلس 2 هي 0. دونك 0 بلس c égale à 0, alors c égale à 0. Donc, c égale à 0. D'où l'équation cartésienne de la droite delta هي. Donc, l'équation cartésienne ديال delta هي كنجيو هاد الاخرى هادي هي x plus 2y plus 0. C'est-à-dire ما غنديرهاش égale à 0. Donc, هذه هي l'équation cartésienne de la droite delta passant par le point E et de vecteur directeur V. دابا الا بغيت نتحقق واش عندي جوست ولا لا غنعوض لي كوردوني ديال هاد او حيت او قلنا ابارتي ا دلتا. غنعوض هاد اكس باكس او هي موان 2. عقلوا على هنا موان 2. هنا غنعوض هاد ايكغيك ب 1. 2 فوا 1 هي 2. موان 2 بلس 2 هي 0. دونك ها هي ايكال 0. دونك هادي جوست. لا كيستيون numéro 7. إذا la question numéro 7 étudier la position relative des deux droites T et delta. اش كيعني la position relative? C'est-à-dire le premier cas واش T est parallèle à delta ou bien T مع delta ils sont séquentes. يعني واش هاد لي دو droites se coupent, c'est-à-dire séquentes, ou bien ils sont parallèles. يعني ils ne se coupent pas, ils ne sont pas séquentes. غنشوف هنايا ونشوف هاد الحالة هادي. اشنو غندير؟ كنعرف بأن T عنده واحد فيكتور ديريكتور. اشنو هو فيكتور ديريكتور ديال T؟ ودلتا عندنا. اشنو هو فيكتور ديريكتور ديال دلتا؟ فيكتور ديريكتور ديالو هو في ديال دلتا. و T غنجبد فيكتور ديريكتور ديال تي نسميها مثلا يو. شحال لي كوردوني ديال فيكتور ديريكتور ديال تي؟ عندي ليكواسيون كارتيزيان ديال تي هي هادي. فيكتور ديريكتور كنديرو موان بي ا. شحال بي هنايا؟ بي هي موان 3. كنديرو هنا موان بي يعني العكس ديال هاد لو سين سيتادير 3. وهنا شحال؟ هنا هي 2. اذا لي فيكتور لي كوردوني ديال فيكتور ديريكتور ديال تي هي يو 3 2. كيفاش لقيتهم؟ من هنا كنجيبو هاد الثاني كنبدلو لو سين كنحطوه هنايا وهذا كنحطوه كما هو. وهنايا دلتا فيكتور ديريكتور ديالو هي في. منين جبنا هاد في هادي ها هي عندي في لا كيسيون نيميرو 6 ديتيرميني اون ايكواسيون كارتيزيان دو لا droite دلتا باسون باغ او اي دو فيكتور ديريكتور في سيتادير في فيكتور ديريكتور ديال دلتا. شحال لي كوردوني؟ ها هي عندنا موان 2 1. وهنا نفس الشيء تي هي اي و دلتا هي في. اشنو خاصني ندير؟ خاصني نحسب ديتيرمينون ديال اي مع في. هادي ديتيرمينون في هاد لو كان الاول غنحسب ديتيرمينون ديال اي مع في. كيفاش دايرين هادو؟ ils sont collinéaires. سيتادير الا حسبت ديتيرمينون غنلقاهم ايكالا 0. وهنايا الا حسبت هنايا الا حسبت ديتيرمينون ديال اي مع في خاصني نلقى ديفيرون دو 0 باش نقولوا راه هاد لي دو droites sont séquentes يعني ils ne sont pas parallèles. نعاود باش pour étudier la position relative de deux droites T et delta خاصني نحسب ديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور ديالهم. الا عطاتني ديتيرمينون ديال هادوك لي دو فيكتور 0 c'est-à-dire هاد لي دو فيكتور sont collinéaires يعني هاد لي دو droites sont parallèles. و لو كا الثاني كا نيميرو 2 دوزيام كا ملي غنحسب ديتيرمينون ديال اي مع في غنلقاها ديفيرون دو 0. الا كان ديفيرون دو 0 سيتادير اي في نو سون با كولينيير. و الا ما كانوش كولينيير يعني هاد لي دو droites سون سيكونت. اذا اول حاجه خاصني نحسب ديتيرمينون ديالهم بجوج. اذا غندير هنايا on a eu 3 2 فيكتور ديريكتور دو تي. ها هي 3 2 كنقلب هاد لو سين كنديرو 3 2 وعندي في
هي في اللي هي هذه فيكتور ديريكتور ديال دلتا. هي فيكتور ديريكتور ديال لا دروات دلتا. خاصني نحسب ديتيرمينون ديال يو في. هنا كنحط ديال هاد لو بروميير فيكتور سيتادير 3 2. وهنا كنحط ديال في. شحال في هي موان 2 1. وغنحسب اشنو كندير. كنديرو هادي فوا هادي موان 3 فوا 1 هي 3. كنديرو هنا فوا وهنا كنديرو موان. كنديرو هنا موان 2 fois moins 2 هي moins 4 مع هاد moins هي plus 4 différent de 0. Donc U et V ne sont pas collinéaires. Collinéaires. وإلا ما كانوش collinéaires يعني les deux droites 150. D'où T et delta 150. C'est-à-dire ils ne sont pas parallèles. 50 هي ils se coupent. يعني ils ne sont pas parallèles. إذا la position relative ديال T مع دلتا قلنا هما ils sont 50. يعني كيتقاطعوا في واحد لو بوين. Question numéro 8. Tracer T et delta dans un repère orthonormé bien sûr. كيفاش انا غنرسم تي اي دلتا؟ شنو كندير؟ باش نرسم واحد لا droite خاصني دو بوين. دونك بور تراسي اون droite il nous faut les coordonnées de deux points. غندير هنايا بالنسبه لتي بور تراسي تي كندير هنايا اكس هنا ايكغيك. وهنا بالنسبه لدلتا لا ميم شوز. غندير هنا اكس وغندير هنا ايكغيك. باغ اكزومبل بالنسبه لتي فين هي تي؟ هي هادي. باردون تي اي دلتا وي. دونك بالنسبه لتي هي هادي. عندي لي كوردوني ديال تي. دونك باش نتراسيو تي غنعطي مثلا اكس ايكالا 1 سي اكس ايكالا 1. اشنو غيولي عندنا؟ 2 فوا 1 هي 2 موان 3 ايكغيك. دونك سي اكس ايكالا 1 غنعطي الاكس هنايا 1 في لا دروات تي. هاهي في تي كنعطي الاكس 1 2 فوا 1 هي 2 غندير موان 3 ايكغيك بلس 1 ايكالا 0. اشنو غيولي عندي؟ هنا 2 بلس 1 غندير موان 3 ايكغيك ايكالا 2 بلس 1 هي 3 غنجيبو لهنا غتولي موان 3. يعني ايكغيك ايكالا كومبيان؟ هي موان 3 سيغ موان 3 هي 1. دونك حتى هي 1 على لو بوين الاول. غنعطي ثاني الاكس واحد لا فالور مثلا سي اكس ايكالا موان 2. هادو كتختاروهم ريوسكم او هازار ماشي بالضروره تاخذوا هادشي بالضبط. دونك اكس ايكالا موان 2 غنعطي الاكس موان 2 غتولي 2 فوا موان 2 هي موان 4 موان 3 ايكغيك بلس 1 ايكالا 0. دونك غتولي هي موان 3 ايكغيك ايكالا هادي موان 4 بلس 1 هي موان 3. ملي غندوها لهي غتولي 3. يعني ان ايكغيك ايكالا 3 سور موان 3 هي موان 1. دونك سي اكس ايكالا موان 2 ها هي موان 2 شحال تولي عندنا ايكغيك هي موان 1. دونك هادو هما لي بوين اللي ممكن نرسم بور لا دروات تي. هادي غنسميها مثلا ك 1 وغادي نسميها مثلا ام باغ اكزومبل موان 2 موان 1. اذا هذا بالنسبه لا دروات تي. غنمشي لا دروات دلتا فين هي دلتا؟ ها هي دلتا. مثلا سي اكس ايكالا 1 شحال يولي عندنا هنايا؟ ولا نعطي الاكس مثلا ايكالا 0 اكس ايكالا 0 غتولي هي 0 بلس 2 زيكراك ايكالا 0. c'est-à-dire 2 y égale à 0. C'est-à-dire y égale 0 sur 2 هي donc 0 sur 2 هي 0. donc 0 0 هنا 0 0 le point الاول هي او 0 0 هذه معروفه في لو ريبير. او ديما هي اللي عندها 0 0. دونك هاد لا دلتا غيدوز من يعني او. دونك 0 0 غنعطي الاكس ثاني واحد لا فالور
x égale si x égale par exemple moins 2. إلا كان x égale moins 2 شحال غتولي عندي y؟ غتولي هي moins 2 قلنا هي x plus 2y égale 0. يعني 2y égale هاد moins 2 غنجيبوه لهنا غتولي 2. يعني y égale 2 sur 2 هي 1. ها هما. دونك نسميو هنا لو بوين مثلا r. r هي moins 2 1. دابا خاصني نرسم. Alors, pour le traçage, عندي هنايا هنا الغوبير orthonormé OIJ باش نرسم لا droite دلتا يعني نرسم هاد لي بوين هادو شحال ك لي كوردوني ديالها هي 1 x égale 1 ها هي x ها هي y دونك x هادي y x égale 1 ها هي 1 هنا عندي 0 x égale 0 x égale 1 x égale 2 ainsi de suite هنا x égale moins 1 x égale moins 2 x égale moins 3 عندي هنا هذه هي x ديال ك هي 1 ها هي 1 وشحال y ديال ك هي 1 تاهي ها y هنا x هنا y égale 0 هنا y égale 1 هنا y égale 2 y égale 3 y égale moins 1 moins 2 moins 3 ainsi de suite هنا عندي 1 ها هي دونك لو بوين دانترسيكسيون غتكون تقريبا بحال هكا تقريبا اذا هنا فين كاين هاد لو بوين ك هاكا رسمتها خاصني دابا ام اكس ديال ام هي موان 2 ها اكس ها 0 ها موان 1 ها موان 2 وشحال ايكغيك هي موان 1 ها ايكغيك ها 0 ها موان 1 فين غتكون لانترسيكسيون تقريبا بحال هالشكل هادي اونسويت غنديرو بحال هالشكل هنايا دونك هذاك لا دغوات تاي غدوز من هاد لو بوين ومن هاد لو بوين غيدوز من هاد لي دو بوين بحال هالشكل دونك كنرسم لا دغوات وكنكمل بيان سور حيت هادي سيغمون الا حبست هنا راه سيغمون هادي خاصني نكمل هنا ونكمل هاد الجهه اذا كيما قلت لكم نتوما كتختاروا النقط من عندكم ماشي بالضروره تاخذوا هاد النقط اللي خديت وهنا غندير لا دغوات تي ها هي تي رسمناها دابا غنمشي نرسم دلتا شنو غندير غناخد هنا لي كوردوني الاولين 0 0 سيتادير سميتها او اصلا او هي هذه فيها 0 0 وهنايا شحال الاخرى y موان 2 1 ها هي اكس موان 2 ها هي وشحال y ديالها هي 1 ها هي 1 دونك هذا هو لو بوين وغنرسم لو بوين دانتير او بيان غنرسم هاد لا دغوات سيتادير لا دغوات تي وندير هنايا تي دونك باردون دلتا دونك فوالا بور لا دغوات تي فوالا بور لا دغوات دلتا دونك هي هادي هذا هو لو تراساج ديالهم الغوبير هنا لو بوين دانترسيكسيون هو هذا قلنا قبيله ils sont 50 في هذا لو بوين باش نلقى لي كوردوني ديال هذا لو بوين كندير بحال هكا كنلقى اكس وهنا غنلقى ايكغيك غير هنا ما يمكنش نلقاها بريسيزمون جيومتريكمون نو خاصني نحسبها الجبريكمون هذه كاينه واحد الميثود حتى نديرها ان شاء الله في واحد لا سيونس وحده اخرى دونك لا فوالا بور les 8 questions